هلو، عاملين ايه؟ ايه الاخبار؟ كوارث ما قبل الفطار. رز اتحرق. عجبكم كده؟ انا طالعه عشان اقول ان الرز اتحرق يا جماعه. ايوه، الرز اتحرق مننا الحمد لله. يعني بنعمل رز غيره دلوقتي، ربنا يستر. النهارده بقى الفطار ايه؟ انا مش عارفه انتوا فطرانين ايه النهارده. انا عايزاكم تكتبوا لي تحت في الكومنتس انتوا فطرانين ايه، وانا كمان هقول لكم دلوقتي انا عامله فطار ايه. صباحكم زي الفل. احنا النهارده عاملين، استنوا اجيب لكم الطبق. كفتة رز. وطبعا الامهات المصريات بيتضايقوا مننا جدا لما بنقعد نلقط كفتة الرز وناكلها منهم وهما بيطبخوها، في حين ان احنا اصلا بنحبها من غير صلصة. فالسؤال ده لكل ام مصرية، لما ولادك بيحبوا كفتة الرز بدون صلصة، حضرتك بتحطيها ليه كلها في الصلصة؟ يعني ده سؤال مهم جدا والله العظيم، نفسي كل ام مصريه ترد عليا. يعني لما واحنا عيال صغيرين كنت الاقي ماما بتعمل كفته الرز دي، اروح داخله جري على المطبخ، جري جري طلقه علشان الحق اخطف ايه كام صباع قبل ما تحطهم في الصلصه. طب لما انت شايفه اولادك بيعملوا ميشنز علشان يوصلوا للكفته قبل ما تحطيها في الصلصه، ليه كده؟ يعني ليه والله ليه بتحطوا كفته الرز كلها في الصلصه؟ انا بقى ما بقتش اعمل زي الامهات المصريين اللي هم اللي بيحطوا كل الكفته في الصلصه دول. انا ما بقتش اعمل كده. انا بقيت اعمل ايه بقى؟ بقيت احط نص الكميه بس. شفتوا بقى انا طيبه ازاي؟ عشان تعرفوا بس. فاللي احنا هنعمله دلوقتي ان احنا حمرنا اوريدي كفته الرز. وكفته الرز بتتجاب جاهزه من اي حته زي ما انتوا عايزين. بنحمرها، وبعد كده صلصتها بقى هي اللي فيها تركايه كده انا بعملها، ناويه اقول لكم عليها. يعني انتوا مش سر، يعني مش سر، انتوا مش غرب دلوقتي، خلاص احنا بقينا عيله واسره واحده، وبقيتوا تستنوا اللايف بتاعي تقريبا كل يوم قبل الفطار واحنا بنغرف. فانا هقول لكم الصلصه بتاعت كفته الرز انا بعملها ازاي عشان تطلع غامقه وزي ما بيقولوا كده سويت اند ساور. انا بضرب بصلايه في الخلاط وبحط شويه زيت على النار، بحمر فيهم البصلايه بنص معلقه سكر وفص ثوم، وبعد كده بستنى لما البصله تبقى بني خالص، وبعد كده اروح حاطه الصلصه بتاعتي اللي هي طماطم مضروبه في الخلاط، ومعاها كمان ال 3 4 معالق معجون طماطم او صلصه عاديه، وبحط ملح وفلفل اسود، وبحط شويه جوز الطيب بيبقى طعمها لطيف، وفي ناس بتحب قرفه فبحط عود قرفه زي ما هو كده برميه في وسط الصلصه، بيعمل ريحه لطيفه جدا وبيخلي طعم كفته الرز لطيف. وما بعملش الكميه كلها زي ما انتم شايفين كده، انا مش هعمل زي امهاتنا ما كانوا بيعذبونا واحنا عيال صغيرين. هحط نص الكميه بس وهسيب نص الكميه لو حد عايز ياكلها من غير صلصه او لو حد بيحبها صلصه خفيفه. اول ما الصلصه تبتدي تتسبك بروح على طول حاطه كفته الرز في الصلصه، وما نخليهاش الصلصه تقيله قوي، بنحط بس نص كوبايه ميه علشان كفته الرز تستوي وتطرى شويه، ما تبقاش ناشفه في السوا يعني واحنا بنعملها. الرز اتحرق مني يا جماعه، انا حابه اقول لكم بس المعلومه دي عادي ومش مكسوفه خالص. الرز النهارده اتحرق مني، ودلوقتي انا قبل الفطار اهو ب5 دقايق بعمل حله رز جديده جدا بلا فخر يعني، ما عنديش اي مشاكل في القصه دي. وولعت دلوقتي الزيت علشان اعمل السمبوسه. لا احنا ما عندناش عزومه النهارده واحنا بس اللي بنفطر. النهارده عاملين سلطه خضراء وكفته رز ورز بالشعريه طبعا وسمبوسه، وعندنا كوارع كانت مدام وفاء بعتها لنا ونحطها جنب الاكل يعني للي عايز ياكلها، مع اني مش عارفه ايه علاقتها بكل اللي احنا عاملينه ده، بس يعني اي حاجه ايه موجوده برده على السفره. العصير الموجود عصير مانجا طبعا، ماما تقريبا مخزناها من السنه اللي فاتت، احنا قررنا ان احنا نطلعها في رمضان ونعمل العصير ده بنفسنا. دلوقتي كفته الرز في الصلصه ابتدت بصوا اهي، استنى عشان النور. دي كفته الرز، دي الصلصه، انا بحبها غامقه شويه. نص معلقه السكر على فكره او ربع معلقه السكر اللي بتتحط في الصلصه مع قرن فلفل حراق بتدي طعم خطير خطير خطير. واهم حاجه واحنا بنحمر البصل نحط معاه السكر علشان البصل يبقى كارملايز. الاذان اذن تاني يا جماعه،
كل سنه وانتم طيبين، رمضان كريم. كل يوم بنفطر مع بعض في لايف مباشر على صفحتي الرسميه على فيسبوك علشان اقول لكم انا طبخه ايه وعامله ايه. كل سنه وانتم طيبين، رمضان كريم. والرز اتحرق مني وعملت غيره ولا همني، وهيفطروا متاخر برضو زي امبارح عادي جدا، يعني هنكسر صيامنا ونصلي المغرب ونستنى الرز، ما عنديش اي مشكله خالص لو حرقتي رز ولا يهمك. انا عايزه اقول لكم صح مقادير الرز علشان في بنات كتير يعني الرز بيتعجن منها وبيشيط زي حالاتي كده. هو باب النجار مخلع، اي نعم انا حلقت الرز النهارده، بس انا ناويه ان شاء الله بكره اقول لكم اسهل طريقه لمقادير الرز، لان نوع الرز نفسه بيفرق من شركه لشركه، بيحتاج كميه ميه اكبر او اقل على حسب نوع الرز، على حسب الميه اللي بتتحط، وعلى حسب المقادير. كل شركه بتبقى غير الثانيه. كل سنه وانتم طيبين، رمضان كريم. وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله رمضان يعدي علينا بشهر الخير والبركه، وهو كله بركه وكله هنا. كل سنه وانتم طيبين، صوما مقبولا وافطارا شهيا. بتسقفي على